فيلمنا بيبدأ بخالد اللي بيكون ضابط في الانتربول وهو على الطيارة اللي بتكون مقلوبة، وبيحاول انه يقبض على داوود اللي بيكون مجرم لصالح مجموعة السيفن دوجز، وبنشوفهم وهم بيضربوا بعض. وداوود كان بيحاول يهرب من خالد بس ما بيعرفش بسبب ان الطيار مات، وخالد بيكلبش داوود علشان يروح يطلب مساعدة من القاعدة الجوية بس محدش بيرد عليه، فبيحاول انه يعدل الطيارة قبل ما تتقلب بيهم. وبنشوف داوود انه عرف يفك الكلبش وبيروح يساعده في انهم ينزلوا الطيارة على الارض، وبعد معافرة وتوجيهات من داوود بيقدروا فعلا ينزلوها من غير ما يحصل لهم حاجه. ولما بينزلوا خالد بيقول له ان هو مقبوض عليه، فداوود بيساله ايه تهمته، فبيعرفوا ان جرايمه كتير وانه مش لازم يعرف. وبنلاقي فعلا اسطول كبير جدا من عربيات الانتربول وهي جايه علشان تقبض على داوود، بس قبل ما يروح معاهم بيعرف خالد انهم هيتقابلوا تاني. بس خالد بيستهزأ بيه وبيقول له ان ده هيحصل في حاله واحده بس، وهي لما يروح لزياره في السجن. ولما بيقبضوا عليه اللي هو ناصر بيروح يطمن على خالد، وخالد بيطلب منه ان هو ينتقل للمكتب وانه ما يطلعش عمليات تاني عشان خاطر خطيبته. وفعلا اللي هو ناصر بيوافق، وبنبدأ نشوف حياة داوود جوه السجن، واللي بيكون كلها عبارة عن ان كل شوية حد بيحاول يقتله وانه بيعافر وبيموتهم علشان يقدر يعيش وسطهم. وده على عكس حياة خالد اللي بيكون كلها راحة وسعادة بيعيشها مع خطيبته رباب. وبنشوفهم وهم بيشوفوا القاعة علشان فرحهم بعد 10 ايام بس، وهم بيشوفوها خالد بيستغرب لما بيلاقي ان كلير وجيسيكا اللي من الانتربول مستنيينه، فبيروح لهم علشان يشوفهم عاوزين ايه، فبيعرفوا ان هو لازم يجي معاهم علشان موضوع يخص الامن القومي. بس خالد بيرفض وبيعرفهم ان هو ما بقاش ينزل عمليات تاني وبيسيبهم وبيمشي. بس كلير بتعرفه ان اللواء صبري طالبه بالاسم، فبيضطر انه يروح معاهم وبيقابل اللواء صبري. وهم في طريقهم للمكتب بيعرفوا ان عصابة السيفن دوجز راجعة بنشاط جديد، واللي بيكون عبارة عن نوع من انواع المخدرات واللي بيكون تأثيره قوي جدا على المخ، وان النوع ده بعد ما بيدخل الجسم بيبدأ يتفاعل معاه، وانه بيحول البني ادم لشبه زومبي وبيفضل في الجسم لغاية ما يقتله. والمخدر ده بيبقى اسمه بينك ليدي، وبيبقى بيتوزع في دول كتير جدا، وان السيفن دوجز عاوزين يدخلوا شحنة كبيرة قوي من المخدر ده للوطن العربي. وبيبدأ يفهموا منظمة السيفن دوجز بتشتغل ازاي، وان كل واحد من السبعة بيكون مسؤول عن منطقة معينة، وان داوود كان مسؤول عن الشرق الاوسط بس كشفوا هويته وقرروا انهم يقتلوه لانه في الفترة الاخيرة عارضهم في الرأي بسبب انهم كانوا عاوزين يغيروا نشاطهم من السلاح للمخدرات. بس داوود رفض، وعلشان كده قرروا انهم يعزلوه من منصبه وانهم يجيبوا واحد غيره يكون مسؤول عن الشرق الاوسط. ومهمة خالد انه يعرف مين المسؤول الجديد في الشرق الاوسط، وانه كمان يوقف شحنة المخدرات اللي هتتنقل للوطن العربي. وبيعرفوا انهم ما يعرفوش اي حد من منظمة السيفن دوجز، وان داوود هو الوحيد اللي هيعرف يقول لهم يبدأوا منين. وانهم حاولوا يعرفوا منه اي معلومات بس رفض انه يتكلم عن اي حاجة غير لما خالد بنفسه يجيله. فخالد فعلا بيدخل له مكتب التحقيق، وداوود بيقول له عشان انا قلت لك اننا هنتقابل تاني. فخالد بيرد عليه باستهزاء تاني وبيقول له انه فعلا جاله زيارة في السجن زي ما قال له، وبيبدأ يسأله ليه السيفن دوجز كانوا عايزين يخلصوا عليه في الطيارة. فداوود بيقول له طالما انت كنت عارف فليه ركبت معانا الطيارة. فبيعرفوا ان هو كان عايزه يتسجن مش يتقتل، وانه كان مراقبه وما كانش عايز يخاطر ويقبض عليه في بلد اجنبية، واستنى لغاية ما دخل المجال الجوي السعودي علشان يقبض عليه. بس استغرب انه لما ركب لقى ان في شخص بيحاول يموته، فساعتها انقذه علشان يخليه عايش ويسجنه. بس وهو بيشتبك مع اللي كان بيحاول يخلص عليه الطلقة جت في الطيار بالغلط، والطيارة كانت مقلوبة زي ما شفنا في الاول. بس في الاخر خالد بيقول له مش مهم اليوم بتاع الطيارة، وانه عايز يعرف معلومات عن السيفن دوجز اكتر. بس داوود بيبقى عايز ينزل مدة سجنه، وخالد بيوافق وبيقول له ان هو لو ساعدهم هيخفف الحكم بتاعه ل 15 سنة. بس داوود مش بيرضى وبيبقى عايز الحكم يتخفف اكتر، وكمان بيستفزه وبيجيب سيرة ابوه اللي مات. فخالد بيتعصب عليه جدا وبيقول له ان هو ما يجيبش سيرة ابوه تاني. فاللي هو ناصر لما بيشوف كده بيتدخل وقتها وبيدخل لداوود وبيقول له ان هو هيقلل له سجنه ل10 سنين بس بشرط ان داوود يقول لهم اسم ال7 شخصيات كاملين. بس داوود بيقول له ان هو عارف شخصية واحدة منهم، لان العصابة بيبقى عندها نظام وهي ان كل شخصية فيهم بيبقى معاهم جهاز تواصل لشخصية واحدة بس غيره، وان عمره ما قابل ال6 التانيين. وكمان بيعرفوا انهم مش هيعرفوا يوصلوا له حتى كمان لو قال لهم هو مين. فخالد بيفهم قصده وبيقول له يعني الحل الوحيد انك تخرج من هنا علشان انت اللي توصل له. وخالد بيوافق وبيحاول يقنع اللواء ناصر ان هو كمان يوافق ان داوود يطلع علشان يعرفوا يوصلوا لهم، وفعلا بيوافق. وخالد بيروح لرباب خطيبته وبيعرفها ان هو عنده مهمة سرية وانه مضطر انه يأجل الفرح شوية، وبتكون متضايقة بس في الاخر بتوافق. وبنشوف داوود وهو نازل من العربية مع جيسيكا وكلير، وبيحطوا في دراعه جهاز تعقب علشان ما يفكرش يهرب منهم. ومن هنا بتبدأ المهمة
بيطلعوا الطيارة وبنشوفهم وهم في الصين، وداوود بيقول له انهم هنا علشان واحد اسمه لي تشانج، وبيقول له ان هو من اخطر الرجالة اللي في الصين، وانه كان مدمن قراية كتب قتالية من صغره، وانه بقى قوي جدا في الالعاب القتالية، وانه عنده حمام سباحة شبه مقبرة علشان بيحب يموت عدوه فيه وبيقفل عليه، وبيشاور له على مطعم لي تشانج، وبيبداوا يعملوا خطة علشان يخلوا الجارد الاساسي بتاعه يشوف داوود، وفعلا ده اللي بيحصل، وبياخده وبيوديه لي تشانج وبيكونوا رابطينه، وفعلا بيجيله وبيقول له انه كان المفروض يكون ميت وان هو اللي غلطان، علشان اللي يخش المنظمة دي المفروض ما يكونش عنده ضمير، بس برضه بيقول له كويس ان هو جاب نفسه علشان يموت على ايده، وبيسيبه شوية وبيمشي، وبنشوف كلير وهي بتراقب المكان من بعيد، وبتقول لخالد عددهم كام، وبيدخل المكان على انه فرد امن، وفعلا بيبدأ يتسلل للمكان اللي داوود فيه، بس كلير بتلاقي ان داوود بيتحرك، وبتبقى مش فاهمة ازاي ده بيحصل، بس بنلاقي انه راح لخالد، بس كان فاكره حد من رجالة لي تشانج وضربه، بس بيلاقي انه داوود وانه عرف يفك نفسه، وبيبدأوا يتحركوا ناحية لي تشانج، بس وهم طالعين جرس الانذار بيشتغل، وبيعرفوا مكانهم وبيبدأوا يضربوا فيهم، وبيخشوا معاهم في قتال عنيف جدا، وبيتفرقوا عن بعض، وكل واحد فيهم بيعرف يخلص على عدد منهم، لكن داوود بيلاقي فجأة ان لي تشانج وراه، وبدأ يخش معاه في قتال، وبتكون مواجهة صعبة جدا، وبيبقى عاوز خالد يساعده، بس خالد في الوقت ده بيكون لسه بيقاتل مع الباقي، وبنلاقي ان لي تشانج وقع داوود في حمام السباحة وقفلوا عليه علشان يموت، وبيسيبه وبيمشي، بس خالد لما بيشوف ان داوود خلاص قرب يموت بيقاتل بكل قوته وبيعرف يخلص عليهم، وبيروح بسرعة لداوود وبيكسر الازاز بصعوبة وبيطلعه، ولي تشانج لما بيشوف انهم لسه ما ماتوش بيبدأ يقاتلهم بكل قوته هو كمان، وبالرغم ان هما الاتنين مع بعض بيحاولوا يخلصوا عليه، بس برضه بيكون اقوى منهم بكتير، بس بنلاقي ان داوود بيجري عليه وبيزق على السيف اللي في التمثال، واخيرا بيموته، وبيدوروا على الجهاز بس مش بيلاقوه معاه، وداوود بيلاقيه ورا اللوحة وبياخده وبيمشوا، وبيروحوا لكلير وبتعرف انها تفك الشفرة اللي في الجهاز، بس بتكون عبارة عن ارقام وحروف، وده بيكون عنوان، وخالد بيعرفهم ان هو عارف مين اللي هيعرف العنوان ده يخص ايه، بس داوود بيساومه على ان هو هيخلي السجن بتاعه 5 سنين بس بدل 10، لانهم خلصوا على كلب من ال7، وانهم دلوقتي رايحين لكلب جديد، وبيقول له ان ده الكلب الهندي، وان قدامهم 24 ساعة علشان يخلصوا عليه، وبنشوفهم وهم رايحين الهند لواحد اسمه جوهر، وبيبقى تبع خالد علشان يفك لهم الشفرة، وفعلا بيقابلوه وبيطلبوا منه انهم معاهم عنوان وعايزين يعرفوا هو يخص مين، وده بيبقى تاني شخصية من السيفن دوجز غير لي تشانج اللي مات واللي بيبقى اسمه رانجت، وبيبدأ جوهر يقول لهم ان يعتبر حياته كلها على السوشيال ميديا، وان الناس كلها بتحبه، وانه اكتر حاجة بيحبها هي الاكل والسهر والحفلات، فبيبقوا مش عارفين ايه هي الطريقة اللي يقدروا يوصلوا له بيها، بس خالد بتيجي فكرة في دماغه وهي عن طريق الاكل، وبنلاقي ان كلير وجيسيكا راحوا لمكان رانجت وواخدين معاهم آلة حلويات، بس الامن بيبعتها الاول لرانجت، واول ما بيلاقيها انها شوكولاتة بلجيكية وطعمها حلو بيقول له انه يدخلها على طول طبعا، وبيدخلوها وبيروحوا يحطوها في المكان اللي بيقعد فيه، وبنلاقي ان آلة الحلويات خالد وداوود بيبقوا جواها علشان اول ما رانجت يجي يمسكوه بسرعة، وفعلا بعد شوية بيلاقوا ان رانجت وصل، واول ما قرب على مكنة الحلويات طلعوا وهددوه انه ينزل السلاح بتاعه، وداوود بيقول له انه صوت عليه انه يخرج من العصابة السنة اللي فاتت، وخالد بيحاول يعرف منه اي معلومات تفيده، بس طبعا بيرفض انه يتكلم وبيعمل نفسه مش عارف اي حاجة، وداوود بيطلب منه الجهاز بتاعه وفعلا بيطلعه وبيحطه على الارض، بس فجأة بيكسره، ووقتها داوود بيقتله، وهما بيتخانقوا علشان يشوفوا هيعملوا ايه، خالد بيبص على ايد البنت اللي كانت معاه، وبيقرروا انهم ياخدوا الكاميرا، بس رجالة رانجت بتلحقهم وبيبدأوا يضربوا عليهم نار، وخالد علشان يشتتهم بيدي الكاميرا لداوود علشان يهرب بيها هو الاول، بس بيكون عددهم كبير جدا وبيفضلوا يضربوا فيهم، وكل ما يهرب من مجموعة بتطلع لهم مجموعة تانية، بس علشان يقدروا يهربوا منهم ويخلوهم ما يعرفوش ياخدوا منهم الكاميرا كانوا كل شوية بيرموها لبعض، بس عرفوا يجروا منهم بعد محاولات كتير، وركبوا توك توك لحد ما وصلوا لعربية كلير وقدروا انهم يبعدوا عنهم، وبيرجعوا لمكانهم تاني، وبيدوروا في الفيديوهات اللي على الكاميرا ومش بيلاحظوا حاجة في الاول لحد ما بيلاقوا مكالمة زوم بتكون ما بينهم كلهم، وكانوا بيتكلموا عن كلب امريكا وكانوا عايزين يستبعدوه عن منظمة السيفن دوجز زي داوود، وفعلا كلهم بيوافقوا على استبعاده وبيكشفوا هويته علشان يتقتل، فكلير بتبحث على وشه اللي هم كشفوه في برنامج التعرف على الوجه وبيكون اسمه مارتن، وبيعرفوا مكانه فين في امريكا وبيبداوا يتحركوا عليه وبيوصلوا له فعلا، ومارتن بيكون فاكر انهم جايين يقتلوه، بس داوود بيعرفه بنفسه وان هو كمان استبعدوه زيه، فبيفتكروا وبيتعاون معاه وبيسالوا عن كلب الشرق الاوسط الجديد، وبيبدا يقول لهم ان هو اخطر واحد في السيفن دوجز وان محدش يعرف عنه اي حاجه ولا حتى اسمه، بس اثناء
اثناء ما بيتكلموا بتيجي شويه من رجاله السيفن دوجز وبتضرب عليهم نار عشان بيبقوا عايزين يقتلوا مارتن، ومارتن بيخلص على عدد كبير منهم بس برضه بيعرفوا انهم يخطفوه. بس ساعتها خالد وداوود بيطلعوا وراهم وبيفضلوا يضربوا عليهم نار لغايه ما بينجحوا انهم يخلصوا عليهم كلهم، وبيشكرهم جدا على اللي هم عملوه معاه. وعلشان يرد لهم الجميل ده بيقول لهم انه ما كانش بيتواصل غير مع واحده اسمها جوليا ليون، وانهم هيلاقوها دلوقتي في امريكا، وبيديله الشيب اللي هيدخل بيها المكان بتاعها اللي بيكون عباره عن صاله قمار. وبنشوف داوود وهو بيعلمه ازاي يلعب بوكر علشان لما يدخل المكان وهم بيلعبوا محدش يشك فيه. وكلير بتعرفهم على شخصيه جوليا اللي هم رايحين ليها، وبتقول لهم انها بتمتلك اكبر صاله قمار في اوروبا، وانها على صله بكل العصابات الاجراميه في العالم، وان شخصيتها شبه ملكيه، وانها عبقريه وذكيه جدا، وانها الموزع الاساسي لمخدر البينك ليدي في اوروبا، والمدخل الوحيد اللي هيعرفوا يوصلوا لها منه انها مدمنه للعبه البوكر، وان في اوضه معينه للفي اي بي بتلعب فيها مع ناس معينه، والناس المعينه دي اللي بتكون معاها الشيب اللي مارتن اداها لخالد. وفعلا خالد بيروح على اساس انه هيلعب بوكر بالشيب اللي معاه، والاوضه بتبقى مؤمنه بشكل كبير جدا، بيبقى ما فيهاش كاميرات ولا اي وسيله اتصال، وحتى كمان اول ما بيدخلوا بيشيلوا اي تليفون، وضمنهم كمان تليفون جوليا، وبيحطوها في خزنه معينه. ومهمه داوود بقى انه يروح ويفتح الخزنه، وانه يفتح تليفون جوليا علشان اكيد هيكون في معلومات في تليفونها عن مين هو المسؤول في الشرق الاوسط، بس بيكونوا محتاجين بصمه جوليا، ودي هيجيبوها بقى ازاي؟ بان لازم خالد يكسبها في جيم علشان ياخد الشيب اللي هي ماسكاها، وبيحطها تحت منديل، وجيسيكا هتيجي اكنها من الويتر وهتاخدها من غير ما جوليا تاخد بالها، وانها هتديها لكلير اللي هتعرف ترفع منها البصمه بتاعت جوليا وتديها لداوود، وبتنقلها على ساعته، وبيبدا يتسلل لمكان الخزنه وبيجرب يفتح بيها الخزنه، وفعلا بتكون شغاله وبتفتح، وبيوصل لتليفون جوليا وبيفتحه بالبصمه اللي معاه، وبيقلب فيه، وفعلا بيعرف مين هو المسؤول عن الشرق الاوسط من منظمه السيفن دوجز. لكن ساعتها بيدخل عليه جارد وبيحاول يهرب منه، بس بيجي شخص اضخم بكتير وبيعرفوا انهم يكتفوه. وكمان جوليا بسبب ذكائها بدات تشك في خالد بس مش بتحسسه بحاجه، وبتفهمه انه هيروح مع رجالتها علشان يستلم الفلوس اللي كسبها. ولما بيروح بيلاقيهم انهم مكتفين داوود وبيكتفوه هو كمان، وساعتها جوليا بتجيلهم وبتقول لهم انهم جم في الوقت المناسب لانهم كانوا محتاجين فيران تجارب على المخدر الجديد، لان كل الحيوانات اللي بيجربوه عليهم بيموتوا بعد 10 دقايق، وكانوا عايزين بشر يجربوه عليهم ويشوفوا هم هيعيشوا ولا لا. وفعلا بيحقنوهم بالمخدر الجديد، وبتقول لهم انها عارفه كل اسرارهم. يعني مثلا داوود بتقول له انه مخبي عيلته وفاكر ان مفيش حد يعرف عنهم حاجه، بس هي دورت وراه لغايه ما عرفت، وانه كمان زي في موت مراته، وانه كمان زي في موته لمراته وابنه علشان يحميهم، وانه فعلا ما شافهمش من سنين، وبيحزن جدا وبيعيط لما بتفكروا بيهم علشان بيكونوا وحشوه جدا. اما بالنسبه لخالد فبتعرفوا ان اللي قتل ابوه يبقى شخص من عصابه السيفن دوجز، وان بيبقى ليه طريقه معينه في القتل، ومشهور بانه بيضرب رصاص على عينيهم بعد ما بيموتوا. وهو كمان بيحزن جدا وبيعيط لما بيفتكر ابوه بالطريقه اللي مات بيها، وبيسيبوهم في الاوضه وبيمشوا علشان عارفين انهم كده كده هيموتوا في الاخر بسبب المخدر. لكن ساعتها داوود بيبدا يجمع كل تركيزه وبيفك نفسه وبيفك خالد، وكلير بتعرف هم محبوسين فين، وبتقول لجيسيكا انها هتعطل جهاز الانذار وتنزل لهم صوديوم وبوتاسيوم علشان يفتحوا الباب، وفعلا بتنجح انها تنزله ليهم، وبيعرفوا انهم يفتحوا الباب علشان بيفجروه بالصوديوم والبوتاسيوم. بس لما بيطلعوا بيبدا المخدر يسيطر عليهم جدا، وبيكونوا فاكرين انهم بيقاتلوا مع رجاله كتيره جدا، انما في الحقيقه هم بيكونوا لوحدهم اصلا. وكلير لما بتشوفهم كده بتخلي جيسيكا تروح وتجيبهم للعربيه، واول ما بيرجعوا بياخدوا المصل المضاد للمخدر، وفعلا بيفوقوا نسبيا وبيروحوا المستودع تبعهم بيكون امان. وداوود اول ما بيفوق بيقولوا ان لازم يمشي علشان يلحق مراته وابنه عشان هم كده عرفوا مكانهم وهيقتلوهم. بس خالد بيقول له بعد ما شفت على تليفون جولي عايز تمشي، بيبقى عايز يعرف مين اللي قتل ابوه علشان بيبقى من عصابه السيفن دوجز. بيبداوا يتخانقوا هما الاتنين، بس وهما بيتخانقوا بيحصل انفجار كبير، وبتطلع انها جوليا ورجالتها علشان تخلص عليهم، بس بيفوقوا بسرعه وبيبداوا يتسلحوا. وجيسيكا بتعرف انها تخلص على عربيات كتير منهم، وداوود وخالد وكلير بيبداوا هما كمان يخلصوا عليهم. وخالد بيستغرب من طريقه قتل داوود اللي بتكون مميزه جدا، وداوود بيبعد عنهم وبيخرج جهاز التتبع من جسمه وبيحتفظ بيه معاه وبيهرب منهم لوحده. اما خالد بيتصاب برصاصه، لكن هما كمان بيعرفوا انهم يهربوا، وما كانش عايز يمشي غير لما يلاقي داوود، بس كلير قالت له انه مش وقته وانهم لازم يمشوا دلوقتي حالا بسرعه قبل ما رجاله جوليا تخلص عليهم. وبيرجعوا تاني للانتربول، واللواء ناصر بيكون مصدوم فيهم
انهم فشلوا يعرفوا مين هو المسؤول عن الشرق الاوسط، وانهم فشلوا كمان انهم يوقفوا شحنة المخدر اللي هتدخل للوطن العربي. يعني حرفيا فشلوا في كل حاجة، وبيفصلهم عن العمل وبيقول لهم ان هو غلطان انه وثق فيهم. وبعدها خالد بيروح لرباب وبيقول لها انهم لازم يسيبوا بعض، وطبعا بتتصدم لان فرحهم بيبقى بعد يومين، بس هو بيصمم لان هي دي الطريقة الوحيدة اللي هيحميها بيها، ومش عاوزها تبقى مع واحد نهايته معروفة بالموت زي ابوه. وبيسيبها وبيمشي، وبننتقل لداوود وهو في الرياض علشان يطمن على مراته وابنه بعد ما السيفن دوجز عرفوا عنهم، وبيبقى بيراقبهم من بعيد، وفعلا بيلاحظ حد بعتينه علشان يخلص عليهم، بس داوود بيلحقه، وقبل ما يخلص عليه بيسأله لو في حد تاني ولا لأ، وبيقول له انهم 2، فبيموته وبيمشي ورا مراته وابنه علشان يشوف الراجل التاني، وفعلا بيلاقيه. وقبل ما يوصل لهم داوود بيلحقه، بس مش بيرضى يموته غير لما مراته وابنه يتحركوا بالعربية لانه كان جنبهم ومش عاوزهم يحسوا بيه، فبيفضل كاتم نفسه وبيبص عليهم. بس ابنه بيلاحظ وجوده، ولما بيقول لامه ان شاف ابوه بتكون اكيد مش مصدقاه، وبتقول له ان ابوه عند ربنا، وبيبص على ابنه والعربية بتتحرك بيهم، وكأن دي اخر مرة هيشوفوا فيها وبيودعوا. وبنشوفهم كلهم وهم حياتهم باظت بعد ما المهمة فشلت. بس وقتها بنشوف داوود وهو رايح المكان اللي بيبقى موجود فيه المسؤول عن الشرق الاوسط، وبيشغل جهاز التتبع من تاني، وفعلا بيظهر اشارة لكلير وبيعرفوا يحددوا مكانه، وبتتصل على خالد وبتعرفه، فبيتجمعوا وبيبدأوا يجهزوا نفسهم، وبيعرفوا ان المكان اللي هيبقى فيه داوود هيتعمل فيه حفلة كبيرة، واللي منظمها رومان ماركوس صاحب مجموعة RM، وان اكيد هو مسؤول الشرق الاوسط الجديد في منظمة السيفن دوجز. وخالد بيوصل الحفلة وداوود بيعرف انهم موجودين، وبيبدأوا يمسكوا الاماكن اللي هيأمنوا بعض منها. وبنشوف رومان ماركوس اللي بيطلع لقاء للحفلة، وبتكون عبارة عن انها حفلة مزاد بيع التحف القديمة. واول ما بيخلص اللقاء بتاعه خالد بيبدأ يتحرك وراه، بس بيلاقي ان جوليا كمان موجودة هناك، فبيحاول انها ما تشوفوش علشان بتبقى عارفاه، وبيخلي كلير تراقب جوليا وهو بيكون بيراقب رومان. وخالد بيقرر ان هو يدخل لرومان وبيقول له ان هو ضابط من الانتربول، وبيطلب منه انه يفتش الشحنة، بس مش بيلاقي حاجة وان كلها فعلا تحف. اما كلير بتخلي جيسيكا تخط عليها علشان تقدر تدخل جوه الشحنة وتفتشها، ولما بتدخل بتفتح الصندوق وبتحس ان في حاجة جوه التمثال، ولما بتكسره بتلاقي ان مخدر البنك ليدي موجود في كل التحف، وبتبلغهم في السماعة. ولما خالد بيسمع كده بيرفع السلاح على رومان، بس الجارد بتاعه بيرفع عليه السلاح وبيبقى لسه هيخلص عليه، بس داوود بيجي في الوقت المناسب وبيقتله، وبيتحفظوا على رومان. اما كلير اول ما بتنزل من الشاحنة جوليا بتوقفها وبتتحفظ عليها، وبتروح لخالد وداوود وبتساومهم بيها، لكن جيسيكا بتتدخل وبتخلص على الجارد اللي محتفظ على كلير، وبتعرف تهرب من جوليا. لكن في نفس الوقت ده برضه رومان بيهرب من خالد وداوود، وكمان بتبدأ رجالة كتيرة جدا تجيلهم وبيحاولوا يخلصوا عليهم على قد ما يقدروا، بس بيكون عددهم كبير جدا. وجيسيكا بتطلب من اللواء ناصر دعم، وفعلا بيبدأوا يجهزوا نفسهم علشان يروحوا ويساعدوهم. وكلير لما بتلاحظ ان جوليا بتهرب بتروح وراها، وجيسيكا بتكون مغطياها. اما خالد وداوود بيركبوا عربية وبيجروا ورا رومان، وجوليا خلاص كانت هتركب العربية وتهرب، بس بنلاقي ان كلير وجيسيكا خلصوا على رجالتها والسواق. بس بنت جوليا بتشتبك مع كلير، وبيكون باين عليها انها محترفة جدا في القتال، وكانت لسه هتخلص عليها، بس جيسيكا بتلحقها وبتخلص عليها في اخر لحظة، وبتنزل لها علشان تطمن عليها، وبتروح علشان تقبض على جوليا، بس بتكون هربت. وخالد وداوود بيكونوا لسه بيجروا ورا رومان، وبيعرفوا انهم يخلصوا على عدد كبير من رجالته. ورومان لما بيشوف انهم قربوا منه بيكلم دعم من رجالته تلحقه. والاصعب بقى فعلا لما بتيجي طيارة هليكوبتر علشان تنقذه، لكن خالد وداوود بيضربوا عليها نار، وفعلا بيموتوا الطيار وبتنفجر، وبيقربوا من رومان وبيعرفوا انهم يسيبوه بطلقة فعلا. وساعتها دعم الانتربول بيوصل، وبيكون عددهم كبير جدا، وبيقفوا قدام الشاحنات اللي محملة مخدر البنك ليدي، فبيقدروا انهم فعلا يتحفظوا على كل الشاحنات اخيرا. بس برضه رومان بينزل من العربية وبيحاول يهرب منهم، لكن خالد بيعرف يسيبه بكمان طلقة وبيوقعه على الارض، وبيروح له بكل غل وبيكون فاكر ان هو اللي قتل ابوه. بس رومان مش بيهتم وبيقول له انه اكيد مش فاكر اذا كان قتله ولا لا، وخالد بيفضل يضربه بكل غل. بس ساعتها مخدر البنك ليدي اللي اتحقن بيه بيأثر عليه بسبب عصبيته، ورومان بيستغل الفرصة وبيضربه بسكينة، وبيقوم وبياخد المسدس وكان لسه هيخلص عليه، بس داوود بيلحقه وبيسوق العربية بسرعة وبيموت رومان اخيرا. لكن بسبب التصادم اللي حصل بيحصل انفجار كبير جدا، بسبب ان الشاحنات كلها بتبقى جنب بعض وكلهم اتفجروا. بس خالد بيعرف يبعد عن الانفجار، لكن داوود للأسف بيكون مات لانه كان راكب
راكب العربية، وجوليا بتكون واقفة من بعيد وهي متضايقة جدا لأنها شايفة كل الشحنة اتفجرت قدامها. واللواء ناصر بيجي وبيهني خالد إنه نجح في مهمته. وبعدها بكام يوم بنشوف خالد وهو رايح يصالح رباب وبيقول لها إنه بيحبها، وفعلا بتسامحه وبيقرروا إنهم يعملوا فرحهم في ميعاده. وبعدها بيروح للواء ناصر علشان يسأله لو في أخبار عن جوليا، بس بيقول له إنهم لسه مش عارفين يوصلوا لها وإن خلاص ما يشغلش باله بيها وبيسيبه وبيمشي. بس خالد بيفتح الملف بتاعها علشان يشوف المعلومات اللي جمعوها، لكن بيلاقي إن في جثة ميتة بطريقة مميزة بنفس الطريقة اللي أبوه مات بيها، وبيكون الجثة دي من رجالة جوليا وإنها كانت موجودة وقت ما كانوا في أمريكا لما جوليا هجمت عليهم في المستودع. ومعنى إنه ميت من رجالة جوليا فأكيد يا إما هو يا إما داوود اللي قتله. وفعلا بيفتكر طريقة داوود في القتل وقتها وبيبدأ يربط الأحداث ببعض، وبيعرف إن داوود هو اللي صاحب طريقة القتل دي وإن هو ده الشخص اللي قتل أبوه. وبيبقى مصدوم إنه إزاي ما شكش فيه وبيبقى عايز ينتقم منه. ووقتها بننتقل لمشهد في مركب في البحر وإن الشخص اللي على المركب ده يبقى هو داوود، وبيطلع إنه لسه عايش وإنه ما كانش راكب في العربية أصلا، وإنه كان حاطط حجر على دواسة البنزين وزي في موته علشان ما يفضلوش يطاردوه ويعيش براحته. فخالد بيقرر إنه يروح لمرات داوود وابنه علشان يعرف يوصل له من خلالهم. بس في الوقت ده بتيجي هدية للواء ناصر، ولما بيشوفها بيلاقيها إنها لوحة مرسوم عليها كلب ووراها صورة لداوود وغالي، وبيبقى عارف إن كده الحكاية لسه ما خلصتش وإنها بداية لرحلة الانتقام والمواجهة ما بينهم. وده اللي احنا هنشوفه في الجزء التاني اللي إن شاء الله هنعمله برضه أول ما ينزل. وبس كده فيلمنا يكون خلص. فياريت لو فيلم عجبك تعمل لايك وسبسكرايب للقناة اللي هو اشتراك يعني، وأهم حاجة تفعل زر الجرس عشان أول ما ننزل فيديو جديد يجيلك إشعار بيه، عشان خلاص هننزل فيلم أسد بعد الفيلم ده على طول يعني. فلما فعل زر الجرس هيجيلك إشعار إن احنا نزلنا فيلم وقتها يعني. وبس كده نشوفكم في فيديو جديد، ويلا سلام.